ديت البطارخ اللي كانت في بطن البوري. الناس بقى اللي بتحب تاكل السمك مفتوح، تعالوا عند البوري بقى ولازم تركزوا معايا كويس. نقول الحكاية حلوة ونبدأ بذكر الله وصلى على الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. بص كده تعالى، شايفين ده البوري طبعا متقشر مفتوح البطن متشرح زي الفل ومغسول. طلعنا من بطنه ايه؟ البطارخ دي. والسمين الابيض ده انا بحبه، واروح بقى مع البطارخ كده اشوحه على الجريلا. اما البوري حطيت داخل البطن من جوه شويه ايه، كرفس وفلفل الوان، شويه توم، ملح، كمون، شطه، كزبره، وحطيت شويه زيت على الجريلا كده. لما تسخن معايا ورصيت البوري بالشكل الحلو ده يبقى هيستوي، واشوح بقى البطارخ بتاعتي. يا جماعه القيمه الغذائيه العاليه جدا، البطارخ ديت مفيده قوي. هروح بقى على الطاسه كده او في حله على البوتاجاز، احط فيها شويه زبده واسيح بقى الزبده كويس وتسخن معايا. انزل عليها بشويه توم وفلفل الوان وبصل ناعم، كل ده يتشوح. انزل عليهم بمعلقه دقيق، وبعد كده شويه لبن وشويه كريمه، وبعد كده انزل عليهم بمعلقه طحينه خام، واحط البطارخ. بعد ما استوت معايا على الجريلا الطاجن بتاعي هيطلع لونه ابيض. ابهره ملح بقى وفلفل ابيض وشويه كمون وشويه كزبره، واقلب كله مع بعضه كده ياخد غلوه. هحطه في اي طاجن موجود، والافضل يكون طاجن فخار، وعلى الوش شويه ايه، جبنه موزاريلا وفلفل الوان ناعم، ياخد وشه هيطلع معايا باللون ده. اما البوري اهو بقلبه لما ياخد اللون ده كده يستوي مع رشه زيت، وللجمبري بشويه خلطه وتتبيله. الله يا سلام على الجمال وعلى المشهد. تعالى تعالى بص معايا كده، شايف الجمبري شامي من ريحة؟ لا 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 خيال. بص بقى على الطاجن، يا سلام، هو ده بقى الجمال. بسبوسة يا جماعة، هتاكل الطاجن ده وهتدعي لي فعلا. عشان كده بقول للناس اوعوا تفتحوا البوري وترموا كل اللي جواه. لقينا بطارخ نشتغل فيها، يا نشويها بالزبدة على الجريلا، يا نعملها طاجن بالصوص الابيض زي ما حضراتكم شفتوا كده، او بالصوص الكاري او بالصوص الاحمر، ياخد وش هيطلع ممتاز. يبقى الطاجن مع البوري شويه جمبري ماشي، شويه شوربه سيفود، ملوخيه بالجمبري، سلطه، اي حاجه موجوده، رز بالخلطه، هتبقى الاكله مفيده وقيمه وشيقه جدا. شايفين الجمبري عامل ازاي؟ برضه ما بياخدش سوا، كله مع بعضه كده على الجريلا. احلى اكل في الدنيا هو الايه؟ الاسماكه والمأكولات البحريه. ده العشق بتاعي يا جماعه. هات لي بقى شويه خلطه. شايفين بقى الدقه اللي انا حاططها للايه، او التتبيله للجمبري مع الخلطه، البصل والفلفل والطماطم، الكرفس ده اساسي مع الجمبري، شبت وبقدونس وكزبره برضو على الزيت وليمون كده. تتبيله الزيت والليمون بالمناسبه بنسيح توم في شويه زبده، وننزل عليهم بعصير الليمون وملح وكمون وشويه شطه صغيرين كده او فلفل اسمر مع شبت وبقدونس وكزبره، وننعم فلفل الوان برضو على الصوص، ونحط فوق الايه، البوري كده على الجريلا زي ما حضراتكم شايفين كده. هيشرب منه او هيشرب من التتبيله، هيطلع طعمه خيال. بص على المنظر اهو، ده من الداخل استوى معايا. هطلع بقى وهو سخن كده على طول. الف هنا وشوف لحضراتكم الرز اللي حاضر بقى، سواء صياديه او ابيض، هيبقى تحفه. والسلطه البلدي بقى الله، يا سلام على الجمال. لا لا لا، احنا عايزين طريقه الطاجن دي يا شيف، وعايزين الحاجات الحلوه اللي هتنزل. هقول لك لو بتشوفنا لاول مره اعمل متابعه، ومنتظر رايكم في التعليقات، واكيد ان شاء الله هعمل لكم كل حاجه قريبا. اشوفكم على خير، سلام عليكم.